بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم النحل في نشاط، وهذه الصبحية بدأت زخات من الأمطار، والحمد لله بعد استعمال كوندي. ها شو الجو راه غائم، بعد استعمال كوندي النحل راه يبان لاباس به. ها شو راه يجيب ال pollen وكلش. يبان في نشاط الحمد لله. نروح للخلية أخرى. الحمد لله. غادي نشوفو بعد استعمال كوندي. ولله الحمد.